الله يبارك. فيديو هذا. واه واه كذا داير. الله. ابدا تشوف ابدا. ما تسمعش. الله يبارك ما شاء الله. ها خيرات. يا ربي كثر خير في بلادنا يا ربي. خيرات بلادنا، ها خيرات بلادنا الله يبارك. هذا كم حشال فيه كيلو هذا؟ 4 كيلو. 4 كيلو حشال دراهم. 80 160 180. 180 الله يبارك الله يبارك. هذه تاعنا تاع الجبال. الله يبارك بارك الله فيك. حطه حطه بارك الله فيك. لا تشوف لو هذه موسكا، هذه الرادقلوط. الله يبارك الله يبارك. يعني عندك تليفون يصور. واه الله يبارك الله يبارك. وهذا ها العنب الصح. سانسو هذا لا؟ لا. في سانسو. سانسو ما بقاش، سانسو هذا ما شفتو هذا باش خوف وهذا وهذا. الله يبارك. هذه العنبة تاع هذا العنبة تاع باب العسة. الله يبارك. وهذه بعويدة. بعويدة أصلا هذه عاود الصنع تاعنا هذه. إيه؟ إنتاج تاعنا هذا. هذه منا من باب العسة. لا جبالة. جبالة الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. طبعا اليوم الزيارة تاعنا كانت خاصة لبلدية باب العسة. الفاكهة الله يبارك. يعني الفاكهة العنبة الله يبارك. باقي باقي وباقي هذيك مازال يوجد واه مازال ما خرجش. وهذه كاع مستكة. هذه مستكة، هذيك فيكتوريا. الله يبارك. زيد لهم مطلوع تاع السيد. C'est normal. C'est normal.